محمد صلاح بيعيط على جوتا، ده ما عيطش على اخواتنا الفدائيين. اخواتي ملوك التنظير اللي اول ما يشوفوا الصوره بتاعت محمد صلاح وهو بيبكي بعد انتهاء المباراه بنتيجه 4 أهداف مقابل هدفين حزنا على رحيل دييجو جوتا لازم هيقولوا الكلام ده. يا اخي ده بغض النظر عن مله اللي توفى ده لازم يكون الموت في موعظه ليك، لازم يكون الموت لما يحصل او تشوفه قدامك لازم تتعظ. ملهاش علاقه بقى باللي مات، ليه علاقه بيك انت، ليه علاقه بالانسانيه، ليه علاقه مثلا ان اللي مات ده بغض النظر عن ملته لو كان صاحبك او كان في بينك وبينه اي حاجه اكيد هتحس ناحيته بشعور مش كويس او هتحس ان انت متضايق. بغض النظر بقى عنه هو شخصيا لازم تكون بتتعظ من الموت. لو ما اتعظتش من الموت اعرف ان انت عندك مشكله ومشكله كبيره قوي كمان. وحاجه كمان برضو زائد انك تكون بتتعظ من الموت، انك ما تحاولش تنظر، مش كل حاجه تشوفها تحاول تبين ان انت عندك الاحسن وتبين ان اللي عمله الشخص ده ملهوش اي قيمه خالص وانه كان لازم يعمل حاجه تانية. والله ربنا وحده اللي يعلم. انا كلامي ده مش دفاعا عن محمد صلاح، محمد صلاح مش محتاج يعني حد زيي عشان يدافع عنه، ولكن انا كلامي ده كلمه حق فقلت اطلع اقولها يعني.